بسم الله الرحمن الرحيم. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. يا فتاح افتح لي أبواب رحمتك. يا فتاح افتح لي كل ما أغلق من أبواب. يا فتاح افتح لي أبواب رزقك وتيسيرك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش الكريم. عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي وشر كل ذي شر ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله على نفسي وأهلي ومالي. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا. اللهم إني أسألك من فجأة الخير وأعوذ بك من فجأة الشر.
يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. يا فتاح افتح لي أبواب رحمتك. يا فتاح افتح لي كل ما أغلق من أبواب. يا فتاح افتح لي أبواب رزقك وتيسيرك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش الكريم. عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي وشر كل ذي شر ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله على نفسي وأهلي ومالي. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا. اللهم إني أسألك من فجأة الخير وأعوذ بك من فجأة الشر.